السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده. واسمحوا لي تعطلت عليكم، الله يرفع علينا هذا الوباء اللي كان سبب من الاسباب الرئيسيه اللي عطلوا عليا الخدمه والاصلاحات في الدار. كانوا شي معلمين جاتهم كورونا، داكشي علاش عطلت الخدمه، وعاود جاتني مع العيد الكبير المعلمين كانوا سافروا، داكشي علاش عطلوا عليا، داكشي علاش انا تعطلت عليكم في الفيديو، ما لحقتوش ليكم، سمحوا لي على هذا التاخر. اول حاجه غادي نبدا معاكم هو الطاشرون. اول حاجه دخلتها لداري هو الطاشرون، تكلف ليا بهذا الحيط اللي هنايا اللي كان ريب ليا، هذا لا عقلته، الحيط اللي كان فاصل ما بين الصالون والكوزينه ريبوا ليا. المهم الخدمه ديال الطاشرون خدا من عندي 17000 درهم. غنقول لكم شنو فيها. 17000 درهم كان ريب ليا هذا الحيط اللي ما بين الكوزينه والصالون، وبنى ليا هذا الحيط. اصلا ما كنتش غادا نبني هذا الحيط، كنت غنخلي غير الحيط الاخر، ولكن المشكل كما الى عقلتو كما كان واحد القادوس كان جاني هنا في الصالون، ما بغيتوش يجيني حيت الا جا غادي يجيوني جوج بودرات في الصالون. داكشي علاش فضلت انني نديرو في الكوزينه. داكشي علاش بنا ليا هذا ريب ليا حيط اللي ما بين عاوتاني هاد الكوزينه وداك الصالون، وبنا ليا حيط اخر، يعني بحال بنا ليا في ريب ليا جوج ديال الحيوطه وبنا حيط، وزاد عاوتاني بنا ليا هنايا سده، هذا في الطواليت، وسده اخرى في الحمام. وتفاهمت معاه عاوتاني على الزليج، هذا الزليج ديال الحيط والزليج ديال الارض. هذا الزليج ديال الحيط كنت خديته ب 75 درهم كما كتشوفوا هنا، حيط جاي زليج مفتوح شويه، وهذا مغلوق عليه. عند مول المحل اللي خديت من عنده الزليج كان دايرو في شكل اخر، داير بحال هاد المغلوقه لتحت وهاد المفتوح الفوق وهاد الزواقه وسط منهم. انا فضلت انني نقسمهم بحال هكا، حيت المهم ما عجبونيش بحال هكاك في حيط واحد. درت كل حيط درت فيه شكل، هنا جاي مزوق، وهنا درت زليج مفتوح في هذا الحيط، وهنايا مغلوق. الارض درت فيها هذا الزليج ديال باركي، حتى هو ب 75 درهم باش خديته. المهم هذا هو الحمام، درت هذه باش غادي نحط فيها داكشي اللي كنحتاجو في الحمام. هنا الزليج ديال الطواليت، خديت هذا نفس الشكل، حتى هو عند مول المحل كان داير هاد الزواقه الوسط والفوق سامبل والتحت سامبل، انا عاوتاني فرقتهم ونفس الثمن. حتى هذا الزليج ديال الحيط ب 75 درهم، وديال الارض درت ديال الباركي حتى هو ب 75 درهم. سمحوا لي هنا باقي ما شطبتش الدريه، ما يبانش لكم، ولكن الفيديو القادم. هذا الزليج خديته ب 100 درهم من طونجي كارو كما كتشوفوا. هنا درت سامبل، هنا مزوق طروادي، حيت تما غادي يجي مفروق داك ليسباس ما بين لي بلاكار والبوطاجي لتحت. هذا خديته ب 100 درهم كيف ما قلت لكم من طونجي كارو. وهاد الصمطه هذه خديتها كتحسب 100 درهم للصمطه، يعني كتكون فيها 33 على 33 سنتيم، وكتقسم وكتبقى كدار بحال هكا، يعني 100 درهم. كنت خديت انايا خمسة ديال الكاروات، تقاموا عليا ب 500 درهم. هادشي داخل في الخدمه ديال الطاشرون، هادشي اللي دار ليا
المهم ريب ليا الحيوطه، الزليج ديال الحيط ديال الكوزينه والزليج ديال الحيط ديال الحمام، هانتوما طونجي كارو داير 170 درهم المتر. كرتونه كتكون ب 205 درهم. انا هنا قدوني 2 كرتونات، شاطت شي حاجه ولكن باش تجيني الزواقه هي هذيك خديت 2 كرتونات صافي. الطاشرون هذه الخدمه اللي دار ليا ب 17000 درهم، وكنت دايره معاه انه غادي يزلج ليا الارض ديال الكوزينه وديال الكولوار وديال الصالون، ولكن المشكل انه الزليجيه ما خدموش ليا الزليجيه ديالو، ما خدموش ليا الزليج كيف ما بغيت. كانوا داروا ليا واحد المشكل هنا في هاد الصنطه ما ركبوهاش ليا مزيان، وكاينين شي ديفوات داروهم بزاف، يلاه صلحهم ليا الزليجي الاخر اللي جبت هنايا فين خسروا ليا هاد الصنطه. كانوا هرسوا ليا شي وحدين وكانوا هنا ما جاوش مقادين، داكشي علاش ما كملتش معاه. والله يعمرها دار خدام مزيان كيبغي يخدم، ولكن الزليجيه اللي عنده ما خدموش ليا الخدمه مزيان. كانوا داروا ليا هذه حتى هي، كانوا من هنا دايرينها اوجه، يلا قاده ليا الزليجي اللي جبت الاخر صافي وحبست معاه ما كملتش معاه. كان دخلت ليه هذيك 17000 درهم، حيد ليا الزليج ديال الارض وديال الكوزينه، وجبت زليجي اخر هو اللي دار ليا هذا الزليج ديال الارض. كيف ما كتشوفوا زليجي تبارك الله عليه، ما عندي ما نقول في الخدمه ديالو. كان خدم لي حسب معايا 3000 درهم ديال يدي كما كتشوفوا، حيت هذا الزليج ديال كومباكتو لازير خصو يجي بلاصق، يعني وحده على وحده. زليجي كما كتشوفوا هنا جا خدم بشويه عليه، دار الغاماج زليجه مع زليجه كيقلب بشويه. الارض حتى هي سواها ليا، ما دارش ليا فيها حتى شي، يعني جات مقاده زعما الله يعطيه الصحه تبارك الله عليه. دابا نخلي لكم النمره ديالو في صندوق الوصف الا بغيتوها. هانتوما كما كتشوفوا هنايا الغاماج كيخدم بشويه عليه وكيقلب، وخدموا ليا باللصقه، ما دارش ليا السيمه، دار لي خدموا ليا باللصقه. هاد الزليج خديته حتى هو من طونجي كارو 130 درهم. كما قلت لكم 3000 درهم باش قطع ليا المعلم. فيها الارض ديال الكولوار وديال الكوزينه وديال السيجور وديال الصالون، فيها تقريبا 43 متر كاري، خدمها ليا ب 3000 درهم. وداخله فيها هاد نص حيط حتى هو زلجوا ليا، وزاد زلج ليا هنا الشراجم من برا على حساب الغبره والشتا وداكشي. كدير الزليج كيجي ساهل في الخدمه ديالو. هانتوما كما كتشوفوا الخدمه ديالو شحال نقيه وزوينه. زلج ليا الشراجم كلهم. ملي عجبتني الخدمه ديالو بصراحه زدتو 500 درهم حيت برد ليا القلب في الزليج، داكشي اللي زدتو 500 درهم زعما تبارك الله عليه. والوقت اللي كان داخل فيه الطاشرون خدام كان جا البلومبي حتى هو يعاود ليا كلشي، كاع داكشي الجعابي ديال الحمامات ديال الماء ديال الواد الحار كلشي عاودوا ليا كيف ما كتشوفوا هنا. ها هو هنا دوز ليا لانستالاسيون ديال ماكينه الصابون، هنا فين غندير لافابو ان شاء الله. كنت فاهمت مع البلومبي يعني بدل ليا كلشي، وغادي يجي من بعد ملي غادي ندير نصايب الكوزينه وهذا غادي يركب ليا داكشي ديال السانيتير. خدم ليا 2000 درهم فيها كلشي، كاع لانستالاسيون ديال الجعابي ديال الواد الحار، القوادس. هنا هذه كان كاستراها ليا، كان واحد القادوس كاستراه شويه باش ما تجينيش هاد البودره كبيره. وهنايا في الحمام حتى هي كانوا شي وحدين قالوا لي في لي كومونتير حشومه عليك حيتي هادي، كانوا قالوا لي حيتي لاكين. انا ما حيتش لاكين، حيت لا حيتها غنكون انا اول وحده متضرره. لاكين كنت كاستريتها في الحيط، حيت كتعرفوا هنا عندي الحيط مدوبل ما بيني وبين الجيران، الحيط مدوبل كاستريتها في الحيط، يعني كتبقى منين كتنفس ولا كيهبط الماء ديال الشتا ولا شي حاجه.
المهم هذه حتى هي داخله في الخدمه ديال البلومبي. كما قلت لكم عطيتو 2000 درهم فاش فهمت معاه كلشي، ومازال من بعد غادي يركب ليا داكشي ديال السانيتير. السلعه تقريبا تقامت عليا شي 1700 درهم اللي جبت ليه. 1700 درهم. كان جاب ليا 1700 درهم فيها الجعابي، فيها كل شيء كاع داكشي السلعه اللي دوز في الحيطو ديال التيوات ديال الشوفوط، كل شيء دوز فيه 1700 درهم. ننصحكم بسميتو الجعابي اللي دار ليا اللي بدت ليا ديال الماء. خديت لا مارك كوبراكس، هي اللي مزيانه كتبقى يعني كتسنى وما كيكون لا فويت لا حتى شي حاجه. وفي الجعابي ديال الواد الحار خديت البي في سي حتى هو مزيان. من بعد دخل عندي تريسيان بدل ليا حتى هو عاود كاع الانستالاسيون ديال الضو كلشي بدلته باش ما نلقاش مشكل. راه كيما عارفين هادشي ديال السكن الاقتصادي غير كيلبقى وصافي. يعني بدل ليا كلشي حتى هو تفاهمت معاه في الاول ب 2500 درهم على يديه. السلعه تقريبا شي 3800 درهم فيها كلشي. حتى هو بدل ليا الانستالاسيون ديال الماء ديال الضوء عفوا. بدل ليا هادو، زادني البريزات، زدت البريزات في كلشي. هادو كلهم ديال الكوزينه. في الصالون عاوتاني زدت البريزات بزاف. دوز ليا هنا بريزات ديال الضوء ديال الريدو. هادو هنا فين غتكون التلفازه. دوز ليا كابل ديال البارابول، كابل ديال الريزو. دوزت الكاميرا هنايا في الشرجم على حساب ملي كتكون محطوطه الطوموبيل. تما كاين الباركينغ. دوز ليا كاميرا عاوتاني حدا الباب، حتى هو الخيط ديالها باقي ما ركبوش. هنا كيف ما قلت لكم 2500 درهم تفاهمت معاه على يديه، وشي 3800 درهم ديال السلعه تقريبا. تريسيان هو اللي وقع لي معاه مشكل. كان مرض بكورونا، صافي مشى بحالو ما بقاش كيجي. صافي ما كملتش معاه. تفاهمنا انني غادي نعطيه 1500 درهم. صافي و1000 درهم ما كملتشهاش لي، لحقاش ما كملش ليا السلعه. جبت تريسيان اخر هو اللي خدام معايا دابا كما كتشوفوا، هو اللي باقي ما كملش الخدمه. هذاك تا هو تفاهمت معاه ب 1300 درهم. 1300 درهم غادي يكمل ليا كلشي. حتى من بعد مني غنسالي غيركب ليا هاد البريزات ديال الضو، لي سبوت، التريات، كلشي غادي يركبوا ليا في 1300 درهم. هنا جبت الموتور ديال الشراجم بدلته ديال الريدو. خديتهم ب 200 درهم كل موتور، خديته ب 200 درهم. خديت ربعة كل 200 درهم الواحد، لحقاش عندي 4 ديال الشراجم اللي فيهم الريدوات. والمعلم حسب عليا 400 درهم على يديه باش ركب ليا الموتورات ديال الريدو. ومازال من بعد غادي يجي باش غادي يدير فينيسيون هاد الشراجم كما كتشوفوا، حيت ما مفينينش مزيان. غيمسحهم ويقادهم باش غادي يولي يبانوا جداد. حتى من بعد ملي غنكمل الصباغه عاد غادي يجي عندي ان شاء الله. من بعد جا عندي القباص هنا. كنت كنقلب حيت باغا ندير صالون بلدي. درت هنا الزواقه بلديه، ها هي كما كتشوفوا. هنا في السيجور درت هاد الزويويقه عصريه حيت نقدر ندير كليسه هنا. مازال ما عرفتش شنو غندير بالضبط، ولكن درت عصريه باش غادا تجيني مع اي حاجه درتها. هنا الكولوار درت هذا سامبل. هاد القوس هو ديال الكوزينه، جا سامبل زوين. هنا الزواقه ديال الكوزينه اللي دار ليا. البيت صغير ديال الكلاس درت هاد الزويقه. هذا بيت النعاس دار لي هاد القليبات جاو زوينين.
المهم الخدمه ديال القباص العام من عنده كلشي من عنده حسب ليا 7500 درهم. المشكل اللي طحت فيه ونصحكم انكم تفاداوه، القباص قبل ما يخرج من عندكم، ماشي غير القباص، اي معلم قبل ما يخرج من عندكم وتكملوا ليه الفلوس فيريفيو الخدمه مزيان. لحقاش انا هنا مهم هنا ما بينش ليا، بانت لي الخدمه مزيان، ولكن منين جات تريسيان باش غادي يشوف ليا كيفاش يدوز ليلاد، الا كتشوفوا هنا فوق القلب فين شاد مع السقف كاينه واحد ما لاصقش مزيان بحال مشقوق. صوروا ليا التريسيان فاش طلع يصايب داكشي، صوروا ليا وراه ليا. من بعد ملي كنعيط للقباص ولقيت المشكل حتى هنا، حتى في هذه ديال الكوزينه من واحد الجهه حتى هي ما راكباش مزيان. ملي صيفط ليه الفيديو كنعيط ليه وهذا ما كيجاوبنيش. يعني قبل ما يخرج من عندكم حتى تبيغي فيهم مزيان عاد يخرج وعاد تكملوا ليه الفلوس. المهم حسب ليا 7500 درهم فيها هذا الشيء. صافي هذا الشيء اللي درت. ندوز الزليج اكثر حاجه عجبتني هي الخدمه ديال الزليج. دانيا لي الكولا ما بين زليجه وزليجه ما دارش ليا البصلانه، دار ليا اللصقه. دار ليا الماستيك عفوا، كنت خديت ليه الماستيك 5 كيلو ب 85 درهم. هو اللي داروا ليا ما بين زليجه وزليجه. والكولا حتى هي خديت ليه الكولا حتى هي كنت خديت ليه 10 ديال الخناشي ديال 25 كيلو، خنشه وحده ب 50 درهم. يعني 10 الخناشي قدوني في الدار كامله وشي تقريبا 550 درهم ديال ما بين السيمه والرمله. لحقاش زليجي تفاهمت معاه غير الخدمه ديال يدي، انا اللي شريت ليه السلعه كامله. السلعه قامت عليا تقريبا عندك 550 درهم ديال السيمه والرمله، و5 كيلو ديال الماستيك ب 85 درهم. حتى هو خديته من عند طونجي كارو اللي جاني مع الزليج مزيان. والكولا خديت ليه 10 ديال الخناشي ديال 25 كيلو، كل خنشه ب 50 درهم. هادشي اللي كاين، ونتمنى نكون فتكم في هذا الفيديو. ومازال الخطوه الماجيه ان شاء الله غادي نبدل البيبان، لانني ما كنت حيدت هادو هانتوما كما كتشوفوا هنا، حيدتهم فاش كان الزليجي كيخدم ليا باش تجي الخدمه مقاده. ملي ركبتهم ما ركبوش مزيان، بقى هنايا هذا الفرق واصلا ما عاجبينيش. غادي نبدلوهم، وغادي ندير هنا باب ديال الالومنيوم ديال الحمام، لان ديال الخشب ما غينفعش مع الحمام، السخونيه والماء وداكشي ما غاديش يصبر ليا. وغادا نجيب مول الالومنيوم هو اللي دايره معاه دابا، واخده معاه رونديفو باش يجي يحسب ليا المساحه باش يعطيني الثمن وداكشي باش يتقام عليا. هادوك من بعد ملي غادي نقادهم ان شاء الله غندير لكم فيه فيديو جديد فيها التفاصيل. غنبدل الشيء هذا الباب ما غاديش ينفع، وحتى الباب ديال البارطما حتى هو غادي نبدلو لانه اصلا ما صحاحش. شكرا لكم بزاف على المتابعه، نتمنى نكون قدمت لكم شي افاده. وتابعوني، ديروا ابوني باش الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحط لكم الاثمنه باش شغلت على الكوزينه، ونوريكم لي سبوت اللي غادي نركب في القبص باش نعطيكم حتى هما الاثمنه ديالهم بشحال خديتهم وكيفاش غادي يجيو، وغنوريكم حتى